هاد 5-0 اش كتعني؟ 5 سنين وانا مسيطر، 5-0، 5 سنين من 2020 حتى 2025 وانا مسيطر. شديت عام وخرجت، جيت شميت ريحة المروزية والبابوناج، ما لقيت والو عاوتاني. 5-0، 5 سنين وانا مسيطر. كاين دراري، كاين، ماشي كندوي على السيطرة زعما في المغرب ولا راه فودكا احسن مني. انا لا جيت ندوي معكم في زعما من قلبي، فودكا احسن مني، ناحول احسن مني، بوكاسا احسن مني، الصابيري احسن مني. انا راه ما فياش داكشي، انا راه كنتحدى راسي. انا اصلا هادشي راه كنتحداه غير باش نحارب بيه الكآبة والملل، حيت كنقنط لا بقيت بوحدي ولا مشيت للقهوة كنشوف الناس كيصاحبوها بصح، كنقول والله ما هنا ماشي بصح تدوي مع الناس، اما واخدتش فلوس هكيكا ما صيفطوش ليا دابا شهرين، راه ما جيتش قلت لهم صيفطوا ولا ما تصيفطوش، عارفهم غيصيفطوا، ما دويتش معاهم. وما راه هكذا كيتعطلوا عليهم الساعة، ومالهم اخويا عمر، دابا نطلع لكم عمر في ديسكورد. انا راه واخد هادشي على قبلكم نتوما، حيت ضامنتو معايا ملي كنت في الحبس وبلانات فصاحبي. راه اكبر سلقوط في المغرب هو انا في تاريخ المغرب، راه واحد السلقوط راه عشت مع السلاقط ما خليت مع من عشت. بنادم كنشوفو في وجهو كنعرفو اصلا، ما تكذبش عليا، ما تدوخش عليا اصلا. ووجهك ومن التليفون نعرفك انت ونعرف فصيلتك، كنحطك مع فصيلة ديال شي واحد فايت مني شفتو وصافي، وكنتسنى منك هذاك الشيء. بعض المرات نصبر وفي الاخر كنلقى بان هذيك النظرية ديالي صحيحه، ديال هذا حطو في فصيلة هذا كيشبه لهذا، في الاخر كتلقاه هو. انا راه عشت مع بزاف ديال الناس اصاحبي، راه ما خليت مع من عشت. واش كتصاحبوني جيت تلاحيت؟ واش كتصاحبوني من 2012 وانا في الانترنت؟ راه تدرست ودخلت عليها في 2020، حتى شفتهم كاملين اش كيديروا ودرستهم وعرفت لي ما بان لي حتى واحد اللي داير الفرق، عاد جيت دخلت. انا راه ما جيتش ودخلت وكتلاحيت، انا راه عارف راسي فين جاي من النهار الاول، عارف راسي فين جاي. وهاد السطح قلنا فيه في 2020 بان اللي بغاة هو يجي، تقدر تخرج منه شي حاجة وخرجت. اما نتوما حتى من 2016 حتى كتبكيو بهاد البكا ديالك، اش درتي؟ نشفتي غير دموعك، ما بقى لك والو واقيلا وينشفوا لك دموعك. حيت حتى واخا يكون عندك الماء ديال الدموع ديالك ديال واد النيل غير تنشفهم. من 2016 اخويا راه تصحابي دغيا، راه 16 عام ولا ما عرفت شحال وانت كتبكي. اما انا اخويا راه واخا هي ما تنافق راه غتسبق شي نهار، انا فهمتي، راه حنا بلانا كنحترموك احترمنا، و انت راك تبقى سابقنا المجال وهادشي، والله يسخر لك. اليوم ميتي واما الارقام كدوي، اما الارقام كدوي، اما ندويش انا على الارقام، الارقام كدوي، ما كنبغيوش ندويو على راسنا. ها فينا هما، يلا فينا هما، فينا هو هذا اللي كيدوي معايا دابا واللي كنجاوبو داير مع المزيان، فينا هو؟ واش واحد اخر غيجي يطلع الزمن بوك في ديسكورد وعنده هاد الارقام هادي؟ واش واحد اخر غيجي يضرب هاد الارقام هادي في 2000؟ شوف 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 هنا عام هذا 2023، شوف شكون اللي ورايا، شوف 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 شو ها هو، شكون هذا؟ سبيد. تا واقيلا كتسحبنا انت داخلين عليها صاحبي، غير سير الله يسخر لك اولي، سير هاد الارقام راه غتبقى عندكم في تاريخكم، واخا نموت غتبقى عندكم. سير الله يسر لك، يلا سير اولي سير. كيسحبها بصح وما عرفتش كيسحبنا. حنا البارح بقى فينا من نقطع stream، قلنا كذا لا حشومه الدراري سيروا عنده قولوا ليه طلق stream، وهو حاقد، وهو السيد مشى عاود حيد abonné ديك النهار في رمضان حيدها، وشكون اللي نايض ليه من القلبه؟ شوية عاود دارها، وشكون اللي نايض ليه من القلبه؟ شوية عاود دخل عندي حيدها، وشكون اللي نايض ليه من القلبه؟ راسو كيتسرهط حيد، لا حول ولا قوة الا بالله، بوحدو حتى واحد ما قال لي شي حاجة، يمشي يحيد abonné يعاود يديرها، شوية يعاود يحيدها، شوية يعاود يديرها راسو، وانا ما قلت لي والو. سير اخويا الله يسخر لك، سير الله يسخر لك، سير من التصارى سير صافي. ما زمطتو اخويا ما زمطني. شفتو نتوما دوك التخاول اللي كتبقاو ديروا في كومونتيرات، تمشيو عنده تقولوا ليه هذاك الشيء راه ما خدامش. انا عارف راسي اش كندير، انا نعش بزاف، راه بقى ليا شوية. عاد تجي تقول لي حويتي زمطتي داك التخربيق ما عنديش معاه. انا من النهار الاول داخل، انا عارف اي واحد قادر، انا هنا في stream اي واحد صاحبي لا شفت فيه العيب راه غنتخاصمو. ما داخلش باش نبين انا الواعر، داخل باش نخلي شي حاجة، نخلي شي حاجة. ما داخلش انا واخدها فلوس ولا انا واعر، راه هما واعرين عليا، راه هما الاولين اصاحبي. اما انا راه لا شيء. اما الاول كان واخد هاد الفكرة ديالو زعما كيقول هذا كيسحب راسو، والله ما هكاك بالله. انا والله ما كنت عارف كينغز ليغ امتى، حتى دابا قالوا لي كينغز ليغ غدا القرعة مع 6 العشيه. انا والله ما كان بالي زعما داير شي بروباغندا ولا شي خطه في حياتي، راه داكشي كيجي. راه كيقدر غدا يكون عندي شي plan وانا راه ما عارفوش وما حاطوش. نبقاو نهضروا مع من الدو مع سطل تحيد لي هذا خدام حساد. اليوم شي الصورة فيها الدراري تيجبدها لهم، اش بغيت تقول لهم؟ والله ما كنجبدو بالله، راه هو اللي كيبقى يجبدني. الحاس تعطو. دراري، الميمه اللي باقي صيفط ليا شي فيديو ديالو في انستغرام، راه هو اللي باقي صيفط ليا شي فيديو ديالو هو في الانستغرام، راه هو صافي. التصارى لا، ما تبسالوش نتوما وخليكم فهمتي، خليكم في التركيز ديالكم، ما نبسلوش. ضحكنا معاه ضحك معانا، شي حاجة اخرى نعاودو نضحكو بيني وبينه. اما انت تمشي تجيب reel وتلوحو ليا ما خداماش، ولا دير reel ديالي وتلوحو ليه راه ما خداماش، حيت انا كبير، هو لا كان عقلو صغير ولا كذا غيخوروا هذا ويبقاو يقولوا لي ديك صابر is big، صابر is big، هو كيسحب كرو زعما صابر is big، زعما ميسي is big. تسير تسير اللي عنده في اي دقيقة، اللي عنده راه مع المواطنين كيندوي معاهم بصرامه وبشخصيه وباداب وباحترام. اما هذيك is big راه ما كايناش، هذيك تا باغي كتيق بهذيك صابر is big قواده. كيشوف شي واحد كتبها في commentaire كيعجبو، كيمشي يقول لي واه، كيكتب لي من faux compte ديالو وياه واه ولا واه. حنا راه ما كنشوفوش كومونتيرات، راه ما كنشوفوش هاد ما على بالناش بهذا الشيء. انت باغي دير ديك is big، مشيتي لمكة وحلفتي ما تبقى تخسر الهضرة وجهلتك، خسرتيها في 2025، وفي 2021 جهلتي ودرتي live في انستغرام بديتي تسب وتقول لي ما يعينش لي امي وكذا. راه غنبقى نعاود معاك الوتيره. انا راه ديما السوارت كيدوروا عليا، راه مؤبد في الانترنت. السوارت ديما دايرين عليا، راه عارف اش داير، راه نفيق خاسر نسير على امك برد، فهمتي؟ في الانترنت راه حيت انا خاسر في الانترنت، انا راه مؤبد عندي، راه لابسه لكم فوقيه في الانترنت، راه ما عندي ما نمشي حتى بلاصة، عندي حتى سبيل من غير هاد البلاصة. سيروا نتوما دبروا على كركم. اما حتى يبقاو يمشيو يخوروا فيك رجع القواده، حتى هنا قواده كانت عندك حتى في 2016، ترى كانت عندك التقواديت في 2016 ماشي القواده. راه فرق ما بين القواده والتقواديت. انت كنتي كدوي مع الرابورات، كدوي مع روابا، والتقواديت كنتي كتبقى تلحس على بنادم كانت عندك حتى في 2016 و17، ماشي القواده. القواده هي تطلع كرك بكرك وحتى واحد شي نهار ما يجي يقول لك طلعتك. اما انت راه تقواديت، كانت عندك تقواديت تما كتلحس. اسمح لي اخويا ما شاربش الدوايه، اسمح لي ما بقيتش نعاود. واخويا وانا مسامح لك، سير الله يسهل. مريض انا والله حتى مريض، مطالع بيا سيدي ربي السي ايوب، والله ما كنبغي نقصد نعاير ولا شي حاجة، صافي. كلنا بنحب السلام، واي واحد في الكويت كله يحب بعض. احنا النهارده ولاد النهارده، خلاص اللي فات مات، عفى الله عن سلف. كلنا بنحب.